بون اساكي نهضر في طاقة نربط بكل سبيسيالمون سحبني نتبلاكي باسكو ساكي وروح راه لو معنى زعما نستفاد ويا نظن ديس هكا صافي إلا واني نهضر ديجا إذا كمل أنا نكمل دونك ساكي نهضر في طاقة الربط. طاقة الربط رمزي نس أو ليزون طاقة الربط. ذا شو إذ طاقة الربط؟ طاقة الربط القانوني سيدي نزول ذي القانون أو ليزون تساوي التغير في الكتلة ناقص النقص الكتلي في السي مربع. ذا شو تسياقيا هي سرعة الضوء في الفراغ ذي الباك ساكن زيد تساوي 3 في 10 أس 8 متر بار سكوند. ثلاث نهضر في الطاقة نهضر في الوحدة. وحدة الطاقة لا تسناد لا الجول لا الميجا إلكترون فولت. إلا الشرط باش تدافص الجول إلا الشرط باش تدافص ميجا إلكترون فولت. باش تدافص الجول إلا قتيلي الكتلة في الكيلوغرام ماشي سلغرام ماشي الكيلوغرام. باشو أتدافص الجول إلا قتيلي الكتلة في الكيلوغرام أشي لي نقوم كان نسيو كارية هذه لي الشيفر نيجيف كذي الباك هذه ليا 3 في 10 أس 8 مربع. باشو غتدافص ميجا إلكترون فولت إلا قاضي لي الشرط. ذا شو الشرط تيلي الكتلة نيكس الوحدة الكتلة الذرية U M A unité de masse atomique. شاك يون U شحال يوزن سلي كيلوغرام راك تيجي في كذا الباك كذا تقلي قارة 1.66 في 10 أس ناقص 27 كيلوغرام. دونك وكي طاطا باشو غندافعو الكتلة الطاقة ميجا إلكترون فولت إلا قتيل الكتلة سل U أشي لي نقوم كان نسيو كارية هذه هي 931.5. هذا شو اللي معنى سوايا أكدي في كذا الباك بغا نولي عامك شاك يون الأو ديس 900 شاك يون الأو ديس 931.5 على سيرو كاري. شاك يون أو الطاقة ينس تاكيو توزاق افيك ليسونسيال. القانون الطاقة تنهض تحفظي في ذواك هذا هو تحفظه باش تعاودها باش تدافع طاقة الجول تقيس الكيلوغرام تقيس 3 في 10 أس 8 مربع إلي باش تدافع ميجا إلكترون فولت تقيس الأو ذاكي 931.5 حيث ثورة ذا شو الدلتا أماجيا نهضر فيا خاطر الدلتا أماجيا إلا يون طاقة نهض إلا وين كاين الطاقة المحررة مخلف كاريمون نفس القانون تاع الطاقة المحررة. شو الطاقة المحررة كيصنوض ليبيراي دلتا أم دا ذا شوي يساوي عدد البروتونات في كتلة يون بروتون زائد عدد النيوترونات في كتلة يون نيوترون ناقص كتلة النواة إكس أون جينيرال. أدنفك مثال غادي ندم النواة الهيليوم H E الساعة 4 الساعة 2 مثال كان شحال البروتونات الساعة ثانية زاد تساوي زوجي البروتونات صافي يساوي 2. شحال النيوترونات الساعة وكاريرمون ذا شوث وكاريرمون ذا شوث زاد نضرب لي النيوترونات يساوي أ موان زاد دونك يساوي القانون أ موان زاد وكي قانون سي الباك تركيب النواة مع مكونات النواة صافي مي دينا ديال الباك في مكونات النواة نضافو زاد نضافو أن صافي يساوي 4 موان 2 ويساوي إلى 2 صافي هذا كي كومبارازا كيفاش حيقلان ماشي توجور قد تفهم كيف إيفيدامون. صافي التغير في الكتلة ماذا تساوي سين لي بروتون دونك يساوي 2 في كتلة جيون بروتون زائد سين لي نيوترون في كتلة جيون نيوترون ناقص نواة إكس ناقص هذا كذا شوت إكس ناقص الهيليوم ثورة 20 ساعة. كتلة البروتون هكيا ذي الباك سكنتيد هذا يديني كتلة البروتون ذي الباك توجور تعطى كتلة النيوترون توجور تعطى كتلة نواة الهيليوم هذاك سيدي في كذا
البروتون كتلة نزيد شوت 1.0073 الوحدة نص الأو يزمك تدير لك 0.00728 مثلا 29. مثلا ماركي مداكي في كده 4 لي الشيفر بعد الفاصلة ميم سي كينيا نكنا كتديفك 1.008 شحال يدير فيك 7 أو وحدة نص الأونيتي دو ماس أتوميك أو إم راني نقرا كين تلقى كتدير فيك ديال الباك 4.0015. اليوم بتيت رومارك دائما كتلة النواة الوحدة أو تسمى لي زونفيرون أ مثلا زعما تيدير فيك ديال الباك 3.999 مع حسب تقرب حتى هي زعما تيدير فيك هكا 4.00. لنفرض الباك كينيا فيه كتلة كيوث النواة الوحدة أو كتشيني تفاصيل 6 يبان زيرو خاطر كتضاف لي زونفيرون حتى هي. مثلا هادا ندم اليورانيوم 235 شحال يدير في كتلة أو سلاس وحدة كتلة ذرية أو هي سيدير في لي زونفيرون 2 3 4 ميا شحال فيرغول جوين 9 8 7 4 هاكا ربما تيضافو 235 ميا شو زيرو مثلا 1 2 0 كل شغل هادي وحدة أو وقيل الفكرة يبغى وندينا شو هاكي زيادة ستان بونوس كاين يوثد نحسب الدلتا النقص الكتلي صافي دلتا ان ماتيماتيكمون هاكي ماذا تساوي 2 في كتلة كيون وبروتون 1.0073 زائد 2 في كتلة كيون ونيوترون 0.087 ناقص كتلة النواة الهيليوم في كتير 4.0015. دونك النقص الكتلي قدم لا كالكولاتريس أتحسب أضافو لي زونفيرون بون أضاف نورمالمون 0.0305 الوحدة أو مثلا ماركي شحال يشيف بعد الفاصلة 4 هاكي في كيدا 4 هاكي في كيدا 4 ممشتي قد هاكي 4 وكتصناصل 5 هاكي نتخمط تقريبا على ليتو سي تقدر شغل هاكي ثاني كنا شي نتقليب كنا تقليب هذا ليزون القانون ليزون شي قال يساوي دلتا ان سي او كاري ثورة يساوي دلتا ان شحال تيدور فيها 0.0305 في ثورة نستخدم في 3 في 10 أس 8 مربع نستخدم 931.5 ماشي دنقال ميليان الكتلة سل أو كون إذا كانوا فاتت سل أو صافي شايلينهم كان كيما هي نسيو كاري هذه لي 931.5 ريالمون نسيدي كواي ريالمون نسيدي بيسكو كي الوحدة نسد أو صافي إذا كي دوريجين أو قلان من بعد في سيرو كاري فيدامون قانون شاك يون أو تساوي سوا شو 931.5 على سيرو كاري صافي ريالمون سوا شا تعوض واقع الأونية 931.5 على سي مربع في سي مربع سي مربع روح مع سي مربع شوف الكلام وخاش يثيجا روح كان الفكرة ني ثم زواوت ميقلاس الكيلوغرام وبليجي طاقس الجول ذاكي 3 في 10 أس 8 وكاري ميقلاس الأو وبليجي سميكا إلكترون فولت ذاكي 931.5 وكتشري هذا الضمن لا كالكولاتريس أتحسبو أضافو لي زونفيرون 28.41 ذاكي معليش تصدم ذا 4 شيفر خاطر هاكي ماشي ذي الكتلة نيس الأو إم هاكي الطاقة ضمن 2 شيفر بعد الفاصلة مع 3 زعما الساعة ضربة تصمد التقريب دايو ذاكي دوريجين نورمالمون فيرس الزيرو واقع لي قلان الزيرو تكسر كاريمون الوحدين ستورا ذاكي ذي الجول مع ميجا إلكترون فولت نوال هذا ساونيا ما إلا س الأو الكتلة س الأو كي قلنا قدها في الطاقة ميجا إلكترون فولت أتى الفكرة إثانا الطاقة تنربط ذاكي كان الدوام ديس ما شفت في الفكرة كي تربي با نافونسي مثلا نوليا طاقة الربط لكل نوية نشوف المعناس با نوليا الانشطار نولي الاندماج مكانش تحسبها الطاقة المحررة هذا شي ساعة فقط واحد الساعة ديال الباكا في إيمانك